اسمع يا ولد، يقولون إن هذه الرماة لا تهجع ولا تركع حتى يدخل شخص ذات قيمة وأهمية، لإذا تحضروا للركوع لقد وصل كرار العراقي 1-2، يعني تم تسجيل دخول كرار العراقي، يعني صقر الروابط ومعزل الرومات ومعوج المايكات. وكرار العراقي يقول العقد والحل بدي وانا راعي الراي، وما محتاج منكم واحد يحلي، انا ما صرت تابع واقرا التاريخ، انا الكل وكلكم جزء من كلي، اجداد اجدادكم كانوا الجد اتباع، وهسه انتم وهلكم حصوة يم رجلي، انا معدل واعدل المايلات وياي، روح اعدل ربعكم لا تعدل لي. هي يعني تم تسجيل دخول كرار العراقي. انا معدل بالهدة ومثل الطلقة وما تلحقني، والله والله والله. روح اسأل حتى اجدادك، انا اجدادك لا تقابلني.